السلام عليكم وليداتي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ صحيحه؟ وليداتكم لاباس؟ رجال ديالكم لاباس؟ ناسكم لاباس؟ كيف نتوما؟ شويش مع هاد الصيف، مع هاد الحراره؟ ها هي لكم فاطمة مسكينه. دابا عاد ساليت من الحل، غدا ان شاء الله عاد نخرج. اليوم ما قديتش نخرج، صبحت مريضه، قدرتش. ايوا دابا عاد كملت هذيك الحلوة وانا جلست. دابا هادي انتم راسي كان ديال مرت ولدي مسكينه كتعدلو، اللي بغا يشري. ها كان مزوقين ومطروزين فيهم العقيق. كتعدلهم العقيق معدلين، السنيسلة ديالهم واليد ديالهم زينة مسكينة، كترزم بيدها كتعدلهم زين. السلعة غالية، السلعة غالية مسكينة، كتشريها غالية وكتعدل السويقات مزيونين. ها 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 اللي بغى يشري ولا شي حاجة، ها هي السويقات مزيونين. كتعدلو بالسبيب، والسبيب راه قاصح مسكينة، يدها حتى كيدبر باش تعمل بزاف منها. هذا الوقت هادي كلشي غالي، الغلا. فرحاتها عندها الصنعة في يدها بعدا، الله يعطيها صحيحتها بعدا، تجبر باش تخدم، الله يعطيها ربي صحيحة، يسهل عليها سيدي ربي تبارك وتعالى، ويسهل علينا كاملين جميع الأمة. هذا نقول لكم ديروا لي ولادي abonner، ديروا لي j'aime، عاونوا لكم فاطمة مسكينة راه الحالة ضعيفة، عاونوا لكم فاطمة وعاونوها مسكينة تا هي، شجعوها شجعوها باش تقدر تخدم بزاف، شجعوها شويش. هذا ما كان، حنايا مسلمين خاصنا نشجعو بعضياتنا، ما نبقاوش هايمين وصافي. راه هادشي هاد الخدمة هادي ما كيديروها غير الناس اللي بالعقل ديالهم، هما كيتبتو ويحصلوا غير العيالات اللي كيكونوا متبتين ومحصنين وجالسين في الديور ديالهم، ما كتمشيش تطوطح في الزنايق، المرا بالدار كتخدم مسكينة بزاف. اللي بغا شي حاجة نعطيوها ليه. هذا راه العقيق حر، ماشي اللي غيتقشر ولا شي حاجة، هذا راه ما كيتقشرش، هذا اللي كدير هي راه ما كيتقشرش. تقولوا زعما شي حاجة مخدوعة ولا كتحضر، كتشري غالي. بغيتو تشريو نتوما العقاق وصيفطوا ليها هي تخدم ليكم، كتقولوا راه غالي، ما غاليش، حيت العقاق غالي، العقيق غالي بزاف. الحاجة كدير الحاجة مزيونه، ماشي الحاجة هكاك عاد بسطوس وصافي. اما هادي راها العقيق ما كيتقشر، ما كيوقع له والو، كيبقى دائما. ها حاجة الموضع ديالها مزيونه. غير عاونونا، عليونا يدينا، عليهم في السما، عليو لينا يدنا. هي تخدم الصنيعه ديالها وانا نخدم الحليوه ديالي. والله يرضي عليكم، الله يسهل عليكم وصعب، يخلي لكم وليداتكم والرجال ديالكم وناسكم. ديروا لينا، ديروا لي abonner، ديروا لي j'aime. هذا ما كنقول لكم، هذا باش تعاونوني. الله يعاونكم على الدين والشهاده، الله يعاونكم على الدين والشهاده، يخلي لكم ربي وليداتكم ومول داركم ومواتكم وبواتكم، الله يخليهم لكم. ايوا هذا ما نقول لكم اولادي. ها والله حق 40,000 فرنك ماشي غالي، ما غاديينش 40,000 فرنك، 30,000 فرنك، 40,000 فرنك، راهم رخاصين. سولوا في مقطع اخر راهم كاينين غاليين عندهم كيبيعوهم، وماشي حتى بحال هادو الاتقان، الخدمة فيهم متقونه ومزيونه، الحاجة ديالها كتقنها وقدها كتخدمهم مزيونين. سولوا بشحال هما، هي مسكينه كتبيعهم رخاصين، ما كتبيعهمش غاليين. 40,000 فرنك تكون غالية، ما 40,000 فرنك ماشي غالية، 30,000 فرنك ماشي غالية. ماشي كتطلب طلب كبير ولا حاجة، مسكينة واخا كتدبر يدها عليهم وكتخدم مزيان والإتقان وهكاك وكتبيعهم رخاصين، وباقي حتى واحد ما شرا من عندها شي حاجة. الحاجة مزيانة راه ما كتجيش مع بنادم، الحاجة متقونة راه مزيانين ورخاصين. 30,000 فرنك، 40,000 فرنك اشناهي؟ ما تجيب لك شي تا ما تسوق لك شي تا خضرة ولات غالية، ماشي شي حاجة. لأن غتبيعهم شحال غتبيعهم ليا؟ هادشي هذا راه غالي، راه فيه الخدمة، فيه الخدمة، فيه الحاجة متقونة ومزيونة، والعقيق ما كيتقشرش، هو تا موقع. إلا شريتي الصف كتعرفي من عند من شريتي. ديروا لولادي abonner، ديروا لي j'aime، الله يرحم والديكم، والسلام عليكم.